بدأ الكائن الغريب يخبر الزوجين عن أسرار الجزيرة. كانت الجزيرة مكانا سحريا تحكمه قوانين غامضة لا يفهمها البشر. قال الكائن: هذه الجزيرة تعتبر بوابة بين العوالم، ومن يدخلها نادرا ما يتمكن من العودة. قالت ليلى بخوف: هل يعني ذلك أننا لن نتمكن من العودة إلى ديارنا؟ الكائن رد: هناك طريقة واحدة للخروج، لكنها محفوفة بالمخاطر.